دعوية سياحية دعوية حيوية نوعية سياحية دعوية حيوية نوعية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي هلا هلا جاكم دكان الحارة ساقني يا جماعة لقيت بأجمل وأحلى بضاعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير وحياكم الله جميعا. مساكم الله بالخير وحياكم الله ويا هلا ويا مرحبا فيكم مع خيمة أبها. نقول لكم يا هلا ويا مرحبا، والجمهور ما شاء الله في التفاعل ولا ما فيه؟ إن شاء الله فيه بإذن الله عز وجل. ما شاء الله اللي له رغبة أنه يشارك في البداية، دائما ترى البداية تصير مهمة شوي. خلنا نشوف من هو البطل، من هو القوي، من هو الشجاع، من هو الناجح، من هو الذيب الذيابة. هالخمسة عيال عم أو عيال خال اللي متجمعين يجون كلهم. تفضلوا ما شاء الله. آمين مين تعال حياك الله. تفضل اثنينكم ثلاثتكم حياكم الله من المسرح من فوق مع الدرج مع الدرج مع الدرج. دكان الحارة هلا هلا دكان الحارة اقبال جاكم دكان الحارة ساقني يا جماعة لقيت بأجمل وأحلى بضاعة. ودكان الحارة ساقني يا جماعة لقيت بأجمل وأحلى بضاعة. أحد وده ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الصوت خله مستمر ودكان الحارة هلا أقبل حد وده بعد. تعالوا بقى ستة بس. ستة 5 4 3 2 بس خلاص يكفي اللي تجي بس. تعال ايوه تعالوا بس. بسم الله الرحمن الرحيم. حياكم الله يا مرحبا فيكم. نتعرف على الشباب وكل واحد يعطيني مهنة وظيفة يحب تكون له في المستقبل. أكيد إن كلكم عقب ما تخرج من الابتدائي من المتوسط من الثانوي سمعتوا إخوانكم كل واحد كان يطمح إنه يكون شيء في المجتمع. خلونا نشوف كل واحد يعطينا مهنة ونبغاها جديدة شوي غريبة شوي. اسمك ومن البر تقول اسمك واسم أبوك واسم أهلك وش وظيفتك. اسمك يا بطل؟ نواف خالد عون معبر. ونعم ايش تحب تكون؟ دكتور. يا سلام. نبي الآن نغير، اللي بيقول دكتور يقول مثلا طبيب أو دكتور في التفسير أو في الشريعة أو في الأنف والأذن والحنجرة إلى غير ذلك. اسمك؟ مهند محمد عبد الغامدي. ونعم ايش تحب تكون؟ مدرس. أي مادة؟ رياضيات. يوسف أحمد علي سالم سريع الراسحي. ايش تحب تكون؟ طيار. ونعم العزيز عبد الله القحطاني هندسة مدنية. يا سلام.
نبغى زي القحطاني كذا، هندسة ومدنية، يعني تخصص دقيق، فاهمه عارفه. ها. محمد بن سعد الأحمري. ونعم. عليك زود. الوظيفة مدرس. مدرس. قلنا نبغى المدرس يعطينا التخصص. خلاص يا شباب، مين معقولة كل شوية عيد. ها. مدرس رياضة. رياضة. حلو. طيار. واسمك؟ عبد الاله خالد محمد مانع. ونعم ونعم ما شاء الله. عبد الله خالد محمد مانع. مهنتي اني اصير دكتور قلب. قلب. يهو يهو، هذا الشغل ما شاء الله. انس عبد الرحمن يعطيك سيد شهراني. تكون يا أنس؟ مهندس. مهندس. البطل هذا شكله بيطلع شيء غريب وعجيب، نشوف وش يطلع. عبد العزيز البيد الشهراني. ونعم. ايش تحب تكون يا ابوي؟ سباح ماهر. سباك. سباح ماهر. سباح. سباح ماهر ما شاء الله، الشغل مو بعيب. حلو. خالد حسن عبدي جبران. مدرس فقه. فقه. يا سلام. عبد العزيز حسن عبدي جبران. صيدلي. صيدلي. اللي راسه يوجعه وش بتعطيه؟ بلدو. يهو يهو، هذا الشغل، هذا الشغل ما شاء الله. راس سالم عامر عماش الحربي. جيش. جيش. كلك جيش ما شاء الله. قدها قدها وقدود ما شاء الله. يعني جيش أي مكان بالضبط في الجيش؟ في أوله في آخره، يمين يسار، تسوق دبابة، معك رشاش، قنبلة، وش معك؟ رشاش. قعد قلد صوت الرشاش. طف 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 طف. هذا مو برشاش، ذا نبي رشاش قوي قوي. ايه هذا الشغل. اسمك؟ احمد خالد محسن سعيد الشهري. ايش تودك يا شيخ؟ جيش. جيش بعد؟ السلاح اللي معك وشو بالضبط؟ نبيطة، دبابة، حصاة، وش يعني السلاح اللي معك وشو؟ ما ندري وش بيصير معك. قنبلة. قنبلة. يا ساتر يا ساتر. يلا اسمك؟ عامر خالد محسن سعيد شهري. مدرس حديث. حديث. يا سلام يا سلام يا سلام. صلوا على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللي يصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة واحدة الله يصلي عليه كم؟ 10. 10. يا سلام يا سلام. جانا محسن خالد محسن سعيد الشهري. شيخ. شيخ. هذا الشغل. شيخ يعني في المحكمة تقرأ على الناس، تصلح بينهم. ها. أقرأ على الناس. تقرأ على الناس. وش أهم الآيات اللي تقرأها على الناس؟ وش هي؟ قل هو الله أحد. وقل أعوذ برب فلق. وقل أعوذ برب ناس. وتقرأ آية كرسي. كرسي. بتقرأ بزيت الزيتون كم؟ ب50 ريال، ب100، ب500، ب1000. كم بتاخذ على الناس؟ ايش اقول؟ ما ادري وش اقول، انت الشيخ مو بنا. يعني كم بتاخذ على الناس وانت تقرا عليهم؟ تاخذ فلوس ولا انت ماخذ؟ ماني باخذ. يا سلام. حيوا البطل، حيوه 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 ما شاء الله ما شاء الله. طيب اسمك؟ عبد الله يحيى الحربي. ونعم بالحربي كلهم. الحربي وش ودك تصير؟ اسعاف. اسعاف. حلو حلو اسعاف. قلد صوت الاسعاف. ها. لابسن احمر وشكلك اسعاف. يلا الله يوفقنا وياك. عامر يحيى الحربي. تحب تكون؟ ونعم. دفاع المدني. ما شاء الله. اخوك؟ ايوه. واحد اسعاف واحد دفاع مدني. الله يوفقنا وياكم. ممتاز، بيض الله وجيهكم، تنفعون الناس. هذا الشغل. اسمك؟ عبد العزيز عوض الوادي. وش ودك يا عبد العزيز تصير؟ يا رامكو. ارامكو. هذا الذهين، هذا اذهب منهم كلهم ما شاء الله.
عارف إن وين العراش فيه. عمر عبد الله على القحطاني. نعم بالقحاطين كلهم. ها. طيار. طيار. محمد عبد الله سعد عوض محمد القحطاني. ونعم بالقحاطين. ها. درس لغة عربية. يا سلام يا سلام. صفار البيض أبيض أو أبيض أو أبيضا؟ أبيض. إيه. صفار البيض أبيض أبيض أبيضا؟ أصفرا. أصفر. إيه يا القحطاني. ها. سعيد والد سعد والد القحطاني. ونعم. وش ودك تصير يا سعيد؟ مدير شركة أرامكو. مدير أرامكو كلها؟ هذا الذيبان. حيوه. هذا الشغل. هذا الشغل. أنت يا الجيش. الجيش لا تسلط علينا. اركد. اركد يا الجيش. ها. فيصل سعد سعيد السرحاني. ونعم فيصل. شو ودك تصير؟ ضابط. ضابط. مازن سعيد عباش، طب أسنان. طب أسنان. حلو. جابر موسى المبارك، عميد كلية الطب. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. أهنيك وأهني أبوك. غواص علي الرزيني. غواص. غواص. أبها ما حولكم بحر؟ أقرب بحر حول أبها وين؟ شقيق. شقيق. بتصير غواص إن شاء الله. الله يوفقنا وياك. يا سلام. عبد الرحمن علي عجيم، ونعم. إمام في المسجد الحرام. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. المدني ولا المكي؟ مكي. المكي. هذه الهمة ولا بلاش؟ خالد يحيى أحمد. ونعم بالشيخ خالد. وش ودك تصير؟ عسكري. عسكري. حلو حلو حلو. محمد فايز سعيد الأسمري. يا هلا بكل الأسمري كلهم على روسنا. وش ودك تصير يا الأسمري؟ رسام. رسام. حلو حلو. ومصمم ما شاء الله. عبد الرحمن ناصر عبد الرحمن محمد المحسن. نعم. شو ودك تصير يا أبوي؟ شرطي. شرطي. ونعم. محمد سحمي حسن الدوسري. أرامكو. أرامكو. أما رامكو ذي قطوعة عييلكم فيها ما شاء الله. فهد سحمي الدوسري. ونعم بالدواسر كلهم. هاي الدوسري. وش ودك تصير؟ طيار. طيار. محمد عايض الهاجر، عالم أحياء. عالم أحياء. يا سلام يا سلام. حيوه حيوه حيوه. يا سلام. يحيى عبد الله يوسف. طيار. يا سلام. عبد الرحمن سلمان البشري. قاضي. قاضي. معاذ سعيد على غامدي. مهندس كيمياء. يا سلام. خليك هنا يا شيخ. الترتيب زين عشان ما تغطي على زميلك. أحمد حسن سالم صلاح. مهندس معماري. يا سلام. عبد الوهاب ناصر محسن. شو ودك تصير يا عبد الوهاب؟ اللي صرتك كبير طلع لك كريشه هنا وصلعه والضروس طاحت. يلا حسن خاتمه. ايش تحب تكون؟ هيئة. هيئه. هيئه. يا سلام على الهيئه. حيوا الهيئه حيوها. يا سلام يا سلام يا سلام. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. يحيى حمسان. يصلي بهم مسجد مكة. يا سلام. يصلي بهم في مسجد مكة. هذا الشغل. عبد الرحمن حسين القحطاني، دكتور. يا سلام. عمر حمد الغامدي، دكتور. يا سلام. حيوا الشباب الله يصلحهم. الله يصلحهم ويجعلهم قرة عين لوالديهم. يا حي ويا قيوم يا رب العالمين. تعال يا ابوي بنتعرف على احد الابطال اللي ما شاء الله مرجله وهمه. تعال. اسمك؟ أسامة علي الجار الله. أسامة. أنت اليوم بتشارك معنا وبكرة ومعنا طول الأسبوع ولا لا؟ بإذن الله. مبسوط ومرتاح مع الخيمة؟ أكيد. أهم شيء يعجبك مع الشباب والتفاعل في المسابقات وفي التفاعلات والبرامج، وش أحسن شيء يعجبك؟ أعجبني تفاعلهم والمقصد في يعني سواء مسرحيات مسابقات نوصل لهم معلومات عن طريقة ترفيهية. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. طيب الآن عندنا لعبة، العدد عندنا كثير، وأي واحد طلع قدام الجمهور وقدام أهله قدام الكاميرات ترى مي بسهلة إن الواحد يتكلم في الميكروفون. إن أحيانا وصلنا بعد عمر كبير الواحد أحيانا يرتبك ولا لا، يخجل، لكن الشباب كلهم ما شاء الله
الآن اللعبة اسمها لعبة كنز الوسادة. الوسادة ذي فيها كنز، بتدور على مين؟ الدور عليهم. عليهم. اللي بنقول وقف أنا وياك مع النشيد، زين، اللي معه لو طاحت عند القحطاني 4 يمينه يطلعون و4 يساره يطلعون. يعني كم اللي يطلعون كلهم؟ كم؟ 9. 9 هو 1 و4 يمينه و4 يساره. اللعبة ذي المقصود احرص انك ما تجلس ولا تماشي الا واحد مفتح صحيح ذهين، زين، ومنها الشباب كلهم يشاركون ولا لا؟ عط اول واحد الوسادة، بسم الله، ونبدا. انتبه، اذا صارت الوسادة معك لازم تمسكها بيدك وتعطيها جارك اللي نقول وقف، اللي في يده 4 يمينه و4 يساره. حرك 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 بسرعة. هذه الشنطة وهذه الوسادة فيها كنز، فيها ذهب ولا لا؟ عطوا ميكروفون، خذ ميكروفون يا ابوي معك. ايوه حرك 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 يا محرك. ليه قلنا لك وقف؟ لا لا ترميها، لا ترميها، الرمي لا، هذه مي بجمرة، هذه مي بجمرة، لا ترميها، زين، لا ترميها. اللي يلقاها الناس هذول كلهم ساهر. خذها يا ابوي، هذول كلهم ايش؟ ساهر، بيصيدونك. هنا في لخبطة، يا تلعبون صح يا اطلعكم كلكم. ابيكم كلكم توقفون كذا وما نبي احد يلف علينا ويدور. ساهر، يلا يا الهيئة اللي هنا، يا ايوه معي أسامة ولا لا؟ طيب بسم الله، حرك، بسم الله. مبسوط يا أسامة؟ مرة. أكيد. إيه. حرك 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 بسرعة بسرعة. عطها اللي بعدك. إن بنقول للجمهور لا إله إلا الله. قولوا لا إله إلا الله يا جماعة. لا إله إلا الله. نقول نوقف ولا لا يا أسامة؟ والله ما أدري. خلنا نوقف كذا أنا وياك عشان يصير ما يقولون الجمهور أنتوا قلتوا وقف عند أحد معين ولا لا؟ صح. تقول وقف الحين؟ قل وقف بصوت مرتفع. وقف. وقف. خلونا نشوف. أشوف خلاص. هذا عندك؟ طيب 1 2 3 4 توكل على الله. معليش هذه الدنيا. 1 2 3 4 يلا يا الدوسري. معليش يلا وانت معهم. يلا يا أسامة بسم الله. الشنطة اللي فيها شيكات ذهب. ايوه اقرب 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 هنا. هذه اللعبة تقدر تطلعكم بشكل سريع. وقف. لا لا ما ترميها. من اللي رماه هذا؟ عند هذا. اللي رماها بإذنك كذا بنمسكه. ايوه تعال. ما نبي حد يرميها. دائما وإن في الألعاب نصير بدون، نصير أدب واحترام، ما نرمي. 1 2 3 4 توكل على الله. يلا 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 يلا. 1 2 3 4 بسم الله يلا. ظنك الجيش اللي معه الجيش. ايوه بسم الله الرحمن الرحيم. اللعبة كل ما قدرنا نطلع أكثر عدد ممتاز ولا لا؟ صح. أكيد. نقول وقف ولا شوي؟ بدون رمي بدون رمي بدون رمي بدون رمي بدون رمي. بيطلع الآن الشاطر صح ولا لا؟ صح. وقف. في يد مين؟ أنت ارفعها كذا. 1 2 3 الدفاع المدني والإسعاف معليش. 1 والقحطاني راح فيها. 2 4 يا الله. معليش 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 معليش. حلو. الآن مو بأربعة 4 الآن خليها 1 1 1 1 1 1 ولا 1 يمينه 1 ويساره 1. خلاص بسم الله. عشان نخلص لازم تمسكها بيدك ولازم نصير صف واحد حتى الكاميرا تاخذكم صح. ايوه خلوها صغير. بسم الله عليه هنا. ايوه بسم الله. حرك حرك يا وقف. وقف. عند مين؟ شوف بيلزقونها فيها الصغير. عند مين؟ عندي. عندك. يلا 1 2 3 معليش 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 معليش. يلا يا الجيش
والله انك جيش. وقف. بسم الله الرحمن الرحيم. من هو؟ هذاك. وين هذاك؟ طلعه باذنه. بسم الله الرحمن الرحيم. عندك؟ ايه. تعال يا الجيش، تعال تعال. انت حست الدنيا. عند مين؟ ها؟ لا. اكيد؟ انت؟ ايه. وش رايكم يا جمهور؟ هذا يستاهل. يلا يا ابوي، 1 2 3. الان 1 1. 1 1. شيلها يا ابوي. بسم الله الرحمن الرحيم. نشوف من هو اللي بيحافظ. ام هالجيش. وش اسمك يا ابوي؟ اسمك؟ براء. براء. شيلها يا ابوي. يلا يا براء. براء هذا ما شاء الله الشديد. وقف. عند مين؟ لا والله انت. نعيدها لاني قلت وقف بسرعه. زين، حرك حرك الجمهور. دكان الحارة هلا دكان الحارة اقبل حرك. وصلها. اقول وقف. ها، عند مين؟ هذا. يلا. يلا بسم الله. لا انت امسكها يا ابوي، امسكها بيدها. ايوه كذا. يلا. انت ليش ما تعطي خويك يمسك؟ وهذا خلوه هنيه عشان يمسك. ايوه. اسمع، في يده امسك. ايوه. يا سلام. اقول اوقف ولا شوي؟ انا بصير وجهي لكم الحين. اقول اوقف ولا شوي؟ اوقف الحين. الان شوي. ها اخلص يا ابوي، اخلص. ايوه، حرك. اقول وقف. ما يروح الا الضعيف الصغير. انت؟ ايوه. يلا رح، معليش. لا ما في جمهور. هذا اللي يفوز. هذا اوه. هذا البراء. البراء هذا. بسم الله. يلا بسم الله. البراء حاطينك في النص، اكيد بتتوهق. البراء اللي جنبه لابس ثوب ابيض مسكه. بسم الله. دائما نقول خيمة نبعدهم بعد. طيب هذا ما يمسكه، هذا فيه حل عشان ما يمسكه. انت تصير في الاخير. ايوه، وهو هنا. ايوه بسم الله. ايوه. البراء هذا يصلح يشتغل في التموين، دبره سنه يوزع رز. ايوه بسم الله الرحمن الرحيم. لا. ما شاء الله تبارك الله. لا. ما شاء الله. ها علمونا. ها وقف. انت ساهر امسكه. ساهر معلش. اوه بسم الله. يلا ابدأ. حرك. وقف. ها وشو ها. هذا وقف. هذا جمهور عند هذا. ايه خلاص. نعطيه هدية. نعطيه. بسم الله عليه. روعنا. بسم الله عليه الرحمن الرحيم. عطوه هدية. يلا. انا احس البراء مظلوم لانه في النص، ولا لا؟ اي لك ساعة وانت قاعد في النص. تعال قد هنا. ايوه. ولا ابو ثوب يجلس في النص. ابو ثوب لانه مو بيلمسه. ايوه. يلا بسم الله. تعال يا البراء هنا شوي.
ايوه بسم الله. حلو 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 حلو. ايوه الحين انا بصير مع الجمهور. ها اقول وقف شوي. متى اقول؟ الان طيب شوي. الان وقف. ها عند مين؟ عندك؟ قلها مرة ثانية. عند مين؟ أنا. والله قد. ها عندك؟ والله أنا عندي. لا تحلف لا تحلف، مو بلازم تحلف. جمهور عند هذا؟ عند هذا؟ عند هذا؟ أجل عند مين؟ نعيدها؟ هو؟ إي والله. ها؟ أنا هو. هو أكيد. طيب روح خذ جائزة وامشي معليش. والله ان براء ما شاء الله شقر. حيوا براء حيوه ما شاء الله. اي هذا الشغل. طيب الاثنين هذولي بنخليهم يتطاقون، واللي يصب من الثاني دم يفلق راسه يفوز. وش رايك؟ لا وش رايك؟ لا. مو بعض الناس لين لعبوا في البيت ولا في الحارة يزعلون بسرعة إيه بيتضاربون. إيه. الدنيا تسوى ولا ما تسوى؟ خلاص ما تسوى. ما تسوى. كلهم يستاهلون، كلهم. اعطوهم تحيه، حيوهم كلهم كلهم كلهم. يلا كلهم. الان ابي طلاب ثانوي. حلو. طلاب ثانوي ابي 30 واحد. 30 واحد. 30 واحد. اعطونا نشيد غيره. نشيد بعد اذنك مهندس الصوت. عطنا اي نشيد جديد بس. اطلعوا مع الدرج يا شباب. 30 ثانوي جامعة ما في مشكلة. نحو القمة لا تكسل انت الافضل. يلا يلا شد الهمة. العب شد الهمة. اتعب تكسب نحو القمة. لا تكسل انت الافضل. يلا يلا شد الهمة. يلا يلا شد الهمة. يلا شارك معنا لعب ومهارة تمتنا وتكمل لعبك باخراقك. يلا شد الهمة. العب شد الهمة. اتعب تكسب نحو القمة. لا تكسل انت الافضل. يلا شد الهمة. يلا شد الهمة. فكر لازم تربح، لازم توصل، لازم تنجح. خلك صاحي احذر تسرح. يلا شد الهمة. العب شد الهمة. اتعب تكسب نحو القمة. لا تكسل انت الافضل. يلا شد الهمة. يلا شد الهمة. قوي قلبك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللي هنا في زحمة يا شباب، زحمة. تعالوا هنا عادي، أو خلوه مربع ناقص ضلع. تفضلوا هنا. يا مرحبا يا مرحبا. يا سلام على الشباب، على النشاط، على الهمة، على الحيوية، على خيمة. صوت واحد. خيمة. يا سلام. نتعرف على الشباب ونقول يا مرحبا ويا هلا فيكم. اسمك ودراستك وينها فيه؟ عمار أحمد عسيري مجتمع. حلو. تركي شاب الأحمري ثانوية. سعود فايز الاسمري الجامعة. خالد عامر. يحيى أحمد ثابت كلية العلوم تخصص أحياء. سلطان المريع شريعة. عاد عبد الرحمن جلي ثانوي. رجب عبد الله العتيبي ثانوي. نسير الشراني ثانوي. عبد الرحمن شفلوت ثانوية. أنس عقيل ثانوية. سعد عبد الله ثانوية. عبد الرحمن الضابر ثانوية. عند عبد الله القحطاني متخرج من ثانوية العمال. محمد الحميداني ثانوية العماير. عبد الرحمن عبد الله القحطاني ثانوية العام. سعد عايد فيجحاني الحميداني ثانوية العماير. ما شاء الله كلكم ثانوية العامر دي. أنس محمد سيد القحطاني ثانوية تسال سرحان. عاير. ايه. عبد العزيز عبد الله الحميداني ثانوية العماير. ما شاء الله ما شاء الله. المدير موجود حاضر؟ أحد المدرسين حاضرين معكم؟ حلو. سعد عايد الحميداني ثانوية. نعم. يا سلام. محمد علي شيد قحطاني ثانوية الملك عبد الله. يا هلا. عبد الإله العبيدي ثانوية. غازي عايد عبد الله ثانوية سرحان. عوض محمد سعود الجحلي ثانوية سرحان. يا هلا. سعد عبد الله سعد مبارك ثالث سرحان. سعد محمد سعد مبارك ثالث سرحان.
سعد عوض سعد مبارك آل سرحان. يعني عندنا ثانويتين الحين العماير وآل سرحان. محمد عبد الله محمد السريعي الثانوية الأولى. الأولى والملك عبد الله ما شاء الله. فارس سيد علي الشهراني ثانوي. أنس محمد صلفيح الأولى. سليمان ون الهاجري ثانوية الملك عبد الله. فيصل حاضر التوم ثانوية الشلفة. يا هلا يا هلا. علي محمد سالم ثانوية. عاد عبد الله هيدا القحطاني ثانوية. ثانوية ندرس. عبد الله بديع عسيري الثانوية. يا مرحبا، حيوا الشباب، حيوهم حيوهم ما شاء الله. اللعبة ذي لا حد يزعل منها، فيها مضارب، فيها دف، فيها طق. اللي ما في شيء يعني همه ولا يعني مو براعي طقاق يطلع. أبقص وأتكلم. في عندنا مجموعة من القوارير اللي هنا زين، وأنا حريص أن الألعاب اللي موجودة أن يشارك أكبر عدد. 1 2 إنه ممكن الألعاب هذه نسويها إذا رحنا لمخيماتنا في الفرعة ولا في السودة ولا في أي مكان، سهلة مع أهلنا مع جماعتنا مع أصدقائنا. حلو. الأمر الثالث، هذه القوارير أقل من العدد اللي موجود. نبي منكم الأمانة، الأمانة في الصدق. يعني ليه خذينا اللعبة لا حد ياخذ القارورة ويدخلها إيش في مخباته، لأني سويتها في أحد المدن في المملكة العربية السعودية وتعبت وأنا أروح وأجي. كل واحد أخونا في الله موزي إيش القارورة في جيبه ويركض، وليه طلع قال جبتها. عجزنا نطلع إيش، فذي ميب علينا الحركة. اللي بنكفش الكاميرات معنا ومعنا أخونا وحبيبنا أنس، يعني مؤسسة أنس يعطيهم العافية، نسمع لهم تحية. حيوهم حيوهم. مؤسسة أنس للإنتاج الفني والتوزيع، كاميراتها معنا بتصيد. هي كاميرات ساهر اليوم معنا، بيصيدونه بيعيدونه بالبطيء، بنمسكه بنحوسه ونحوس اللي يعني دل على هالشيء. كلكم صف هناك ورا، كلكم صف، كلكم عادي عادي. فك النظارات، شيل الجوال، شيل اللي تبي. بسم الله. شيل حذيانك، الحذيان شيلها. لا تتعب. ايوه بسم الله الرحمن الرحيم. لا لا تتعب. لا لا لا. بسم الله. لا تتعب. ارجع يا شيخ. وش اللعبة الآن اللي بقولها خلاص خلها جنب. اللعبة الكلمة اللي بقولها إذا قلت تحرك، امش يا بطة. بطة تركض وتاخذ ايش قارورة. تاخذ ايش قارورة. اللي ما عنده قارورة بين البايع وبين الشاري يفتح الله. لا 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 لا, لا. ارجعوا هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه اللعبة سهلة بسيطة. إذا قلت بطارية تركض. بطارية يا شباب. إذا قلنا بطارية تركض. إذا قلنا بطانية تركض. إذا ما قلنا اللعبتين هذه ارجع يا شباب. آخر شيء ارجع يا رقم 10 ثانوية العماير. رجعوهم كلهم يرجعون. كلكم ما تبدأ اللعبة إلا كلنا راجعين. كلنا 3 2. ارجع إلى آخر شيء يا شباب. لا تصيرون بطة تركض على طول. إيه بسم الله الرحمن الرحيم. أوه كل واحد يرفعها. اللي ما عنده شيء يطلع. اللي ما عنده شيء يطلع. كلكم معكم. رجعوها بسرعة. رجعوها. حلو يا سلام. الفرقة اللي معنا نجوم المرح. الفرقة شباب شيلوا لي 10 بسرعة. 10. الآن بنبدأ نصفي. شيلوها برا، نزلوها برا بعيد. نزلها بسرعة. 10 نزلها برا تحت على طول. بسم الله. هذه اللعبة تخلي بطة. اركض اخلص. كل واحد يرفعها بيده. ارفعها. اللي ما عنده الشيء ياخذ نعوله ومع السلامة. بين البايع وبين الشاري اطلع. اللي ما عنده شيء يطلع يا شباب. الباقي يرفعون يديهم. اللي ما عنده شيء خلنا نطلعهم بس. نصفي.
رجعوها هنا صف، رجعوها. يا سلام. ترى في ناس حاطينها في مخابيهم بنفتشهم مي بزينه يعني، ترى بنقول عيب يا جماعه الخير. شيل لي 15 15 15 بسرعه شباب. 15 15 نشيل. لا ارجع يا ابوي، ارجع. ترى انا اشوفها في مخابيهم يعني مي بزينه. ارجع شوي، ارجع. الان معنا كم؟ معنا 10، المفروض 3/4 يروحون. المهم لحظه يا شباب نفتش. وزعها فرقها. ارجع يا شباب، ارجع هنا، ارجع هنا. خلكم هنا على الصف. هنا يا شباب، هنا. لا ما يضر. هنا اللعبة. ترى بعدي ل3 اللي طالعين على الخط بطلعهم. خليك هنا. ايوه موجود معي. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. المفروض ان يبقى معي 11 بس قارورة يا شباب. هنا ما بدأ اللعبة. خلونا نعرف الحماس ونعرف الهمة، لكن إذا قلنا بطاطس لا تتحرك. بطريق لا تتحرك. هنا يا شباب، هنا ارجع. اخلص علينا، اخلص. وسط الملعب العب وسط الملعب العب لا تتعب. بطريق لا تتحرك. بطه اركض. اوه ارفع. بسم الله. ارفعها الحين. ارفعها. الباقي يطلعون بسرعة. يطلعون. اللي معهم القوارير بس يرفعونهم بيديهم. اللي معهم القوارير. اللي معهم القوارير يجون هنا يسلمونها لي. يجون كل واحد بنفسه. خلوها هنا. يجيب القارورة. خلها معك. مدها شوي. خلنا الحين نطلع الصدقة الحين. ارفعوها بيديكم. حلو. حطوها هنا صف واحد. ارجعوا هناك على طول هناك بسرعة. بنشوف من اللي بيصفي وشكله بياخذ جايزة. لا إله إلا الله. ها واحدة بس خلاص. بطريق لا تتحرك. بطاطس لا تتحرك. لا هنا نرجع يا شباب. انتوا انا قلت 30 واحد عشان ننبسط ونطلع كلنا. هنا كلكم امسكوا يدي. بحط يدي هنا. حطوا يدكم على يدي. ها تعال حط يدك على يدي. هنا اقرب. لابس العماير ذولي ما هنا على يدي. حط يدك على يدي. ها على يدي يا جماعة. على يدي. ها ما فيها بطة. بسم الله الرحمن الرحيم. ارفعوها. خلوها هنا. ارفعوها. اللي ما عنده شيء يطلع. والله شكلكم مزبرين كلكم مزبرين. العماير ذولا مصيبة. طيب خلاص هي 4. ارفعوها فوق. طيب حطوها هنا. روحوا وانتوا هناك. طيب حطوها. الحين بنكشفكم. روحوا هناك. جيبها يا ابوي. جيبها اللي معه. اللي في ذا تعال حطها هنا. خلاص روح هناك. الآن بنغير اللعبة. بتصير عندي.
كرما الفرقة اللي معنا، الفرقة يصير واحد منهم يساعدني بس. قلنا بطاطس لا تحرك، بطريق الحين نفتشكم، نفتش. ارجع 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 هناك، ارجع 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 ارجعوا يا شباب. لا بقى 3، بنوقي 3 وبتنشرها يا ابوي. انشرها انشرها وزعها. اللعبة كذا ما تصلح، لين صرتوا صف واحد بعيد ولا بنقول بنوقفها. تعاونوا معي يا شباب لو سمحتوا، لا تصيرون مثل البطريق ما يتحرك. ها خلكم صف واحد هناك يا جماعة. العب العب وسط الملعب، العب العب لا لا تتعب، العب العب لا لا تتعب، العب العب. الحماس والشغل الزين. لا ابيكم هنا عندي هنا عندي. لا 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 عندي هنا. لا لا بنشوف. انا بيكشف من هو اللي الى الان مزبن له قارورة قارورتين، بس لازم ترجع. اصبر لين قلت اللي بقوله. ارجع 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 يا ولد يا ولد يا ولد. بطريق لا تحرك، بطاطس لا تحرك، بطانية لا تحرك، بطارية لا تحرك. تعالوا تعالوا. والله ما هقيت ان ثانوية العماير والملك عبد الله وال سرحان والبطة اللي مو متحرك. البطة اوه 3 بس، 3 بقى معي. لا مو ظلم. دكان الحارة هلا دكان الحارة، اقبل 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 جاكم دكان الحارة ساقني يا جماعة، لقيت بأجمل واحلى بضاعة، ودكان الحارة ساقني يا جماعة، لقيت بأجمل واحلى بضاعة. جزاك الله خير. بقى معنا واحدة وبقى معنا 4 متسابقين. لا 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 هناك الحين فضل عدد. عرفنا من هي معاه. ايوه بسم الله الرحمن الرحيم. العب شد الهمة، اتعب تكسب نحو القمة، لا تكسل انت الافضل، يلا طيب هناك يا شباب هناك. العب شد الهمة، اتعب تكسب نحو القمة، لا تكسل انت الافضل، يلا شد الهمة، يلا شد الهمة. 2 من ثانوية العماير و السرحان و مامون. يلا خلكم هنا اياك. الله يفكنا من العماير هذولي ما شاء الله شاوس. على الخط اللي هناك، على الخط الله يرحم والديك. معليش تعبناك معليش. اخر لعبة انا نشفت ريقكم وانتم نشفتوا. لا مو بكذا، ما يصلح شباب. ارجع هناك عند الخط اللي هناك، الخط الاسود. ابشر ان شاء الله. طيب قلنا لك بطريق لا تحرك، قلنا لك بطة جابها ولد ابوه. خلصنا من هالمشكلة. تعال. اي ثانوية انت؟ ثانوية العماير. العماير. حيوه خذ لك. كم نعطيه من جائزة؟ 5. روح خذ. تعال 5. والشباب اللي آخر 2 آخر 3 كل واحد ياخذ جائزة. ابشر إن شاء الله، بس خلهم مو بحين. الشباب ال4 الأخيرين كل واحد ياخذ جائزة. وآخر واحد من ثانوية العماير يستاهل كم؟ 5 يستاهل. عطها آخر ناس فزعوا معك. أحد عنده موهبة في الشعر، في القصيد، شعر قصيد الشيلات عندك؟ شعر. أنا توبة أطلع عدد كثير. شعر وشيله زينة، جنس شغل فهد مطر بيض الله وجهه. يرفع ايده، لا يطلع الا رافع ايده. شيله اللي رافع ايده. تعال يا ابوي. واللي لابس تكميله تعال يا ابوي. واللي لابس ثوب برتقالي ما ادري اصفر تعال.
لا إله إلا الله. حماس الشباب. خلونا نسمع الأربعة ذولي. لا اللي حددته بس، اللي حددته بس. بندر بن عبد الله يقول صوروني يا جماعة الخير. ها صورة أنا وياه. بسم الله. لا إله إلا الله. الآن مع شاعر المليون، شاعر خيمة أبها، شاعر الجنوب. يلا يا بندر حيوه حيوه. عطني ياها بالريح من وقتك شوي، واسمع كلامي ما كان به كلوفه. سحر جهودك في رضا الواحد، والرضا الواحد الحي، والفرض لا تغفل من اول صفوفه. لا تمنع الناصح اللي قال يا اخي خذ ما يفيد وزايد الهرج طوفه. لا تطرد المقفي ولا تشاور العي، قدام ياكل الندم والحسوفه. ترى حكيم الشور ياخذ ويعطي، نفسه من الراي الدناوي عيوفه. لا تقرب الشبهه ولا تخاوي السيء، عليك باللي طيبات وصوفه. من رافق الطيب شرب صافي المي، ومن رافق الهيجف الماء كفوفه. لا تنكر المعروف لو انه شوي، ومن قدم المعروف رد معروفه. وادمع خط الطيب اليسار مخطي، واقبل معاذيره وقدر ظروفه. لا تنهر المحتاج لا جاك مبلي، خسارة في خير مخلوفه. واطلق حجاجك لاقبل الخاطر وحي، بشاشة الطيب كرامة ضيوفه. ترى الكريم معان بالخير مرهي، من يترك الماجوب جعله ذلوفه. لا تقطع الرفق قال لو حبل هالي، حبل الرفق من يفلته بان خوفه. رجل بلا ربعه من الناس مجفي، لباط سكات الليالي تحوفه. واللي في عيونه ما يشوف الشر شيء، ترى الشر في عيونه ما تشوفه. ومن عوده حظه على بارد الفي، لا بد لفحات السمايم تلوفه. ومن ساقته نفسه على سكة الغي، صعب عليه الياتم مادى نكوفه. ترى الليالي تطوي ايامنا طي، يالله بحسن الخاتمه والمروفه. ترى الليالي تطوي ايامنا طي، يالله بحسن الخاتمه والمروفه. بيض الله وجهك وصح لسانك يا مال غنات. ها القصيده طبعا هي لمن؟ شاعر سعد بن جدلان. بيض الله وجهك انت وياه. ناخذ جائزه ثانيه على هالالقاء الزين. ما يستاهل؟ يستاهل ولا ما يستاهل؟ لا 5 قضت جوائزنا، يستاهل واحده. بيض الله وجهك. الان مع اخونا وحبيبنا وقصيده ترحيبيه اخونا الشاعر او المنشد سعد. حياك الله يا سعد. فيك. وين تدرس؟ وين؟ ابتدائية متوسطة العماير. يا مرحبا ويا هلا وغلا. استعن بالله. يا هلا مرحبا مرحبا بالجميع، الدواب الانشقاع الدناب الربيع. الكرامة لكم والكرم ما يضيع، الدقوم انتحاموا على دينها. أنتم ورد الورود، أنتم رمز الصمود، في العلا والصعود على نهج الجدود. يا هلا مرحبا مرحبا بالجميع، الدواب الانشقاع الدناب الربيع. الكرامة لكم والكرم ما يضيع، الدقوم انتحاموا على دينها. أنتم ورد الورود، أنتم رمز الصمود، في العلا والصعود على نهج الجدود. حيوه حيوه حيوه. بيض الله وجهك، خذ جايزتك. يلا عفوك يوم تصفية الحساب. والشاعر عبد الرحمن. يلا يا عبد الرحمن. يلا عفوك يوم تصفية الحساب، يوم الحصاد ما زرعنا بالسنين، يوم الحشر قرب ولا معنا ذهاب. اليوم في الدنيا بكرة راحلين، نجمع ذنوب ونرتجي عفو ثواب، وعلى نصر ربي لنا مستعجلين. تدرون ليه أعمالنا مثل السراب، تدرون ليه نصر سيف الأولين أعمالهم وفق الكتاب. قاموا عليه وباع الدنيا بدين، وحنا غفلنا بين ما لذ وطاب، والنصر سيف ما يسل غافلين.
يلا زلزلة ثلاثات تراب والطف بنا يا ارحم الراحمين. سلامتكم. يا ارحم الراحمين وبيض الله وجهك وجزاك الله خير، وخذ جايزتك. اخر شاعر معنا، ونبي الشعراء بكره باذن الله عز وجل اللي عندها اي قصيده او اي موهبه يحضرها ويجهزها نتعرف عليك. محمد خالد محمد مانع علي الشاعر الأحمري. ونعم بالأحمري، وش قصيدك عنه؟ هذه عن سوريا، الله نسأل الله أن ينصرها بإذن الله. آمين، الله يفرج لهم وبيض الله وجهك. يقول لك البارحة جتنا من الشام الأخبار، في سوريا قامت المذابح شنيعة، على يدين الباعث الكلب بشار، شبيه أبوه بكل خصلة دينية، أبوك قبلك عاداته حمل الأسفار، ما هي غريبة إلا وراثة وطبيعة، الله يعز اسم الأسد عنك يا حمار، يلي خذوك الفرس مثل التبيعة، يلي خذوك الفرس مثل التبيعة، أطول حمير الفرس وأكثرهم إصرار، وجلد الحمار من الحمير المطيعة، يا سوريا يا دار بين الأشبار، يا أهل المراجل والسيوف البرية، قوموا على بشار يا شعب الأحرار، قوموا على بشار قومة سريعة، المسألة ما هي بثورة وثوار، الحرب قامت بين سنة وشيعة. وسلامتكم. وانت سالم وغانم وبيض الله وجهك وخذ جايزتك. الآن مع فرقة سما الإبداع، وهي من الفرق المتميزة في أبها، عندهم مشهد تمثيلي، نخليكم مع المشهد ومع الشباب وإبداعاتهم، والله يوفقنا وياهم. شمس أشرقت وبها أزهى غصون أورقت، في ربا أبها تعالت وارتقت، فاكتسى الزوار من أثوابها، فاكتسى الزوار من أثوابها. هذه أبها تباهي من بها ببهاء مبهج من لا إله. ولد هلا يبا، كيف الحال؟ ايش قاعد تسوي؟ والله ابد لا شغل ولا مشغله، من شارع في الثاني. طيب يا ولدي تعال ابغاك. لا تقول اتزوج. طيب اسمعني، ترى تكلمنا كثير في الموضوع ده. اسمعني يا ولدي، يا ولدي اسمعني، شوف والله مالي خاطر. ليش ما تبغى تتزوج؟ والله مشاكل كثير، يبغى لك فلوس، بيت، الساعة 11 وانت مسنتر في البيت، مشاكل كثير، انا ابغى اعيش حر، ما احد يتدخل فيا. طيب اسمعني، تكلمنا كثير في الموضوع ده. ايش رايك اذا قلت لك ان البيت علي والسيارة علي والمهر علي وكل شيء علي؟ مشينا مشينا خلاص. اسر اسر هيا. ثابت يا ثابت، ثابت امر عمي. امسك اشحل الجوال بالله أبشر. وهذا البست. لا اله الا الله، والله الشغل ما شاء الله تمام الحمد لله، باقي 3 مليون هناك 3 مليون 9 مليون 7 مليون، معقولة 7 مليون 3 مليون؟ لا والله ما هي معقولة كذا. تمام، لحظة لحظة لحظة. ولد ثابت افتح الباب يا ثابت. ابشر ابشر. اهلين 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 وسهلا. اهلا اهلا. السلام عليكم. وعليكم كيف السلام. الحال؟ تفضل. الفلوس موجودة؟ مين تقصد الاستاذ سالم؟ ايه الاستاذ سالم. تفضل.
امشي. تفضل تفضل. طيب لا اسمعك. تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله حيه. حي الله ابو مساعد. يا مرحبا. يلا حيه. الله يلا يعافيك. وش يا حالك؟ مرحبا. يلا سلم. قم سلم يا ولد. هلا يا عم. وش عمه وش عمه. يلا حيه. كيف الحال؟ مساعد هذا. ايه مساعد. ما شاء الله ما شاء الله. يلا حيه تفضل استرح. الله استرح. يسلمك. استرح يلا حيه. لا اله الا الله. وش يلا. حالك؟ الله يسلمك. يلا حيه. الله يعافيك. الله احنا يعافيك. عجلين جايينك في موضوع خطير جدا صراحه. ما شاء الله. ايوه. اي والله. به دراهم ولا؟ اي حول. اي اوه موضوع دراهم. لحظه لحظه. امر عمي بغيتني. تعال تعال. امر. شوف بالله الجماعه جيب لنا عصير وكذا. ابشر. عرفت؟ ها. يلا حيه يلا حيه. حي الله ابو مساعد. يا بغيت مرحبا من يا العصير؟ مرحبا. الله يسلم. على فكره استاذ سالم جوالك قد شحن ها؟ ايوه. والشركه المؤسسه اللي بجنبنا اتصلت عليك. والعمولات موجوده هناك. طيب انتظر دقيقه بالله. ولد تعال. نعم. اسمعني. ايه. هب لي عصير برتقال مر. ايش؟ برتقال مر. برتقال مر. ايه. طيب وانت يا استاذ؟ الحمد لله. الحمد لله. اصير الحمد لله. الو السلام عليكم. كيف الحال كيف الحال؟ اخباركم كيف الحال؟ جانا منكم اتصال. طيب ما هي مشكله لكن مويه مويه. مويه مويه ولا عصير انت؟ مويه. طيب. مويه مر. فشلتنا. جاك سكر قبل شويه. خلاص روح لا يخلص ذا. طيب خلاص. رائع جدا رائع جدا الى ابعد الحدود. خلاص اتفقنا. نخليها 7 مليون ان شاء الله. لا اسمع كلمه. يلا استر عليك في امان الله. يا مرحبا يا مرحبا. ايه يا رجال بقبلك امشي. كيف الحال؟ حي الله ابو مساعد. الله يعافيك. شو اخباركم؟ الله يسلمك. جايين خطابين في بنتك للرجال مساعد. ما شاء الله ما شاء الله. جواهر ولا امجاد؟ والله كان جواهر غاليه. ها امجاد. والله طال عمرك امجاد. مشترطه 6 شروط. كم؟ 6 شروط. الله يعيننا والله. عادي بسيطه يعني ما يمكن لفتكم كثير ان شاء الله. الله يعين. هات. الشرط الاول فله دورين على الكورنيش في جده. كم؟ فله. فله. ما عندنا الا شقه اصلا مش جار حتى. والله هذا بنطلع قرض. سلمت. هذا الشرط الاول. اما الشرط الثاني تبغى لها خادمه خاصه. وصلنا هنا. من حقها ساعدها. عندنا شغاله اثيوبيه تجي. والله يا والد الاثيوبيين تعرف مشاكلهم الايام اللي راحت وكذا. والله اني والله نقصان. بس ما محم عوال نذبحهم يا رجال. لا البنت ابغى واحده من كندا. كدره بهب لك 2. ما هي الكدره يا والد. كندا. وش هي كندا تيجي؟ دور لها بعدين. يلا اللي بعده. الله يعيننا عليك. هذا الشرط الثاني. الشرط الثالث تبغى لها سائق خاص. عودنا فيها. انا ايش اسوي انا؟ ايه بنهب لها اسمه ذا شفيق راعي الشيوه اللي عندنا في الحي. ايوه ما عليك. والله انه طاره عليه تفجير امس لا البنت ما تبغى باكستاني. اقترحت عليها باكستان لكن قالت تبغى من بريطاني. نعم. ندور لها مع كندا. هات. الشرط الرابع سيارة من نوع لكزس موديل 2013. ايش؟ لكزس. وش لكزس؟ ندور لها مع كندا وبريطانيا. ما نعرف الا الشاص والهايلكس والشيوة حق شفيق. اي بس. اما غيرها والله هذه شروط. ما عليه. هذه شروط البنت يا والد. مستعمل يمديها. والله دراهمنا ما ذيك. لا طيب جديد وكالة اصفر. ايش تسوي؟ الشرط الخامس الله والشروط. تبغى 3 أطقم ذهب. كم؟ 3. عندهم يلبسون الذهب في رجولهم مش بكنت. اما تعلم تلبسها في رجولها. والله 1. والله شروط البنت يا والد. شروط البنت بنهب لها من رخيص الرجال. هات. اما الشرط السادس اللي هو الاخير هي البنت يعني تبى تكون لحالها مع زوجها في العمارة يعني. كفو. الله يسلمك. لا حول ولا قوة الا بالله. وين اروح؟ خلني اقعد لحالك. والله انك كفو
والله هذه شروط البنت يا ولد. هذا طبعا غير عن المهر وتكاليف الزواج خل عند الحين خلاص تسد الشروط. المهر كم؟ والله المهر يا والد ما ودي اقول المبلغ، لكن البنت كانت تبغى 350. كم؟ 350,000، لكن من عندي خلاها 300,000 وبهب لها 50. جاي يخطب. اعطيك 500. امس ولد. شيء اعطى. امس 300,000. جاي يخطب ناقة. جاي يخطب ناقة هنا. والله البنت نعم البنت مشترطة كذا يا والد. الله ما معنى. طيب ما سألتك سلفك ابو محمد. ما سألتك الولد ايش مؤهله؟ حافظ. وحافظ. طيب 2000 ريال. يمين يسار بيجيكم الباب، سكروا بشويش وانتم طالعين. منه ولا منه؟ الا منه. ايش؟ يمين يسار الباب بيجيكم، سكروا بشويش وانتم طالعين. والله ما معنى زواج. اي والله. مشينا. الله يستر عليكم. الله يحفظك. في امان الله. فكت منك. قم. يا أستاذ سالم. ابشر بالعوض. قم بعوضك. امش. والله ما ابغى. امش. أستاذ سالم متى جاني على الفاكس من المؤسسة هذه يطلبون منك شيك بنص مليون. نص مليون؟ وقعها لي وانا خدامك، انا بروح له. طيب والله يا ثابت الوضع ما يخارج. نص مليون هذه يعني قليلة من فلوسك اللي انت يعني تغامر بها. شو اسمه الفاكس موجود؟ موجود. طيب خلاص انا ارسل لهم الان مع الايميل. خلاص تفضل. يا اخي اسمع ثابت أيوة. تعال. نعم. اجلس. لا تجلس، جيب لنا عطر بخر المجلس، خمونه ذولا جايني من ريحة بعير والله العظيم. يا لا السلام عليكم، كيف حالكم؟ طيبين؟ لا اله الا الله. يا لا لي يا لافي، عطني فنجان القهوة. يلا هيهم. لا اله عليكم. سلام ورحمة الله. عافيك. سلام عليك. مرحبا بكم. مرحبا يا ضيفان. الله يحييه. كيف الحال؟ الله يعافيك. من العايدين. من الفايزين. سنة وانتم طيبين. وانت طيب. يلا حيه. لا اله الا الله. الا واحدة ثانية. الله يهديك. تفضلوا. الله يزيد فضلك. تفضلوا. لا اله الا هات الله. القهوة يا لافي. الله يحييه. الله يحييك. الله يسلمك. كيف الحال؟ الله يعافيك. عط الرجال. سلم. عساها مر. اشغلت هنا. سلم. كيف الحال؟ خير الله يعافيك. والله يا شيخ. القهوة. والله يا شيخ ابو لافي، جايين خطابين في يد بنتك للرجال. انتوا تبغون بنتي كلها ولا تبغون يدها لحالها؟ كلها يا رجال. ايش بك؟ هي كلها. ايش تبغون يد بنتي؟ اي والله. والله عندي 4 بنات. سلمت. عندي اصغر واحدة. خلني اتكلم. عندي منيرة. سلمت. وعندي نسيتهم كثرهم كثير. دبسة. ايوه. وخويمسة. ايوه. وسويته. ايوه. طبعا منيرة الكبيرة عمرها 55. لا اله الا الله. امي ذي امي. الله يختم امك بخير. وعندنا دبسة عمرها شوي. اصغر واحدة. عطنا اصغر واحدة. عمرها 29. تيجي زين. اسمها خويمسة لها. بنغير الاسم. عندي شرط تغير الاسم. كيفك انت تغيره بعدين؟ طيب عندك شروط؟ شوية خلني اعد شروطها واجد. البيت والبهبهاني. ايش بيتهم ذا؟ نرجع للاول ازين. والبعير. خلاص كان انا فداك. تكفي. اقول لك قصة خلني اكمل. لا اله الا الله. وش اسمها هذيك؟ خلاص انا فداك خلاص. اقول لك قصة. لا تزود من عندك. ما انا مزود شيء. اني خايف. ترى بسألها بعدين. حلق اذني ردت عليك.
ما معهم جوالات يا رجال. عندها 6 شروط. زي خوينا. سلمت. اهم شيء الشاي برا. لا معليش 7. نسيت اصبعي ذي. هات واحد. هات الاول. واحد. الاول 50,000 ريال. زين بعد و100 بعير. عودنا فيها. نجهز جيش حن. والله ما علي، هذا شروط البنت. والله شكلها بدوية المرة. اكيد بدوية. وش رايك؟ هات. و45 ضب. وش تسوي بها؟ والله الضب هي تقول في بالها يجي ذيله وردي وجسمه اخضر. بدوية متحضرة والله ما يمديها. ما علي كلامها. رجال. وش اسمه وتهبون لي. ايوه. طبعا البعران تيه اباكم تهبون حليبها في سطول. ومن اللي يشربه؟ صدق بنجيب. مالك شغل. الله ما تشلها. اقول لك اصلا خلك على 100 بعير على مرة كمان بدوية. ما ابغى بتزوج ولا لا ما ابغى من عند دولة. وش اسمه عكة سمن 4 عكك. سمن شي عكة يا ابوي. امس ما تعرف وصول الرجاجيل انت امس. وش اسمه لا يسمع الرجال. وبهبهاني احمر عايدي ما نبغى ما شاء الله لك ان شاء الله. لا انا مرة تسوق هي بدوية. اوه عز الله ما عاد رجال قد المرة بتسوق بدك. ايش عرفك بالعلوم الرجاجية؟ يلا حلو اذا نسافر نتكافئ. وش اسمه وذيك شو اسمه طبعا تعبون البهبهاني 40 كرتون تمر. ابغى شو اسمه 20 عجوة المدينة وخلاص 20 ثانية. حنا نستاذن يا شيخ. اجلس والله ما تقوم شوي. وش اسمه وبقي واحدة. الله ما يمديها. شو اسمه ذاك حوق عسل. حوق عسل 4 حوق. بسيط. وابشرك المرة توها مخلصت الجامعة وسجلت فيه حافز. زين الحال من بعضه. سبحان اللي جمعهم. دقيقة خلني اروح اقول المرة تذبح الخروف. لا والله منذوقة. الا تكفى. نفداك. تعرف تذبح. نبقي ذا الخروف. ابرك ما تعرف تذبح. اصلا ما عندي ولا بنت. قوموا. افا. لا ما عندي. الله رجال ما سرينا. هات الفناجيل هني. الشرط ما يبي عليك شرط على اللي يجي عندك. مع طلبك تجي. قم يلا يا ولد. سكر باب الخيمة معك. مع حباب. لا فيها قماش. سر طلع انت. اقول لك خذ عذيانك وسر. شفتوا يا جماعة الخير هذا حالي وحال الكثير من الشباب. نكمل ونروح نبغى نخطب ونتزوج ويعطونا هذه الشروط الإعجازية. ما حد يقدر ينفذ هذه الشروط. 300,000 وما ادري كم ناقة. في الشاب بطبعه يقول لا والله اخذ لي كم ألف واسافر للخارج. وهذه ترجع علينا بكثير من المشاكل الاجتماعية. فأنا أدعو إلى عدم الطمع والجشع. هي بنتك أكيد غالية عندك لكنك ما أنت بتبيعها. أنت تحفظها وتحفظ شباب المسلمين. قال الرسول صلى الله عليه وسلم من آتاكم ورضيتم عنه دينه وخلقه فزوجوه. شوفوا أنا والله أخلاق ودين. قال لي 300,000 بلا زواج بلا شيء. والله ما هي بعلومي تجيني إلى بيتي ولا أزوجك. أنا صراحة كلام كان عاجبني صراحة كنت صراحة عاجبني كلامك يعني تزوجني بنتي لك. كفو. لكن تحية يا شباب بالله. لكن تراني متنازل عن كل الشروط كلها الا الاخير. ما نبغى الشايب. والله يا ولدي انت ومرتك لازم ابوك يكون معك امك تكون معك. نتفاهم. طيب ما هي مشكلة. يلا نتفاهم. النعم الأمير. سابقي دكان الحارة
ساقني يا جماعة لقيت بأجمل وأحلى بضاعة دكان الحارة ساقني يا جماعة لقيت بأجمل وأحلى بضاعة دكان الحارة ساقني يا جماعة لقيت بأجمل وأحلى بضاعة ودكان الحارة هلا أقبل بنواره هلا هلا ضحكوا عياره هلا وهذه التجارة هلا لعبوا شطارة هلا وفنوا مهارة هلا دكان الحارة دكان الحارة ساقني يا جماعة لقيت بأجمل وأحلى بضاعة دكان الحارة ساقني يا جماعة دكان الحارة دكان الحارة دكان الحارة هلا هلا دكان الحارة اقبل اقبل اقبل. بسم الله الرحمن الرحيم. دقائق ونسحب على الجوائز ومشرف يبدو أن الجوائز في جوالات وفي كذلك بعض الجوائز المميزة. اختيار الجمهور بيكون عن طريق الكاميرات والمصورين. مؤسسة أنس يعطيهم العافية بيختارون سواء من الناس اللي ما ادري وش الشروط عندكم. ها خلنا نشوف المصور، انا بسألهم خلنا نوهقهم شوي. تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية هي للأسرة. المصورين دائما هم اللي ينقلون لنا الصورة، بس اليوم خلونا نتعرف على هالجنود المجهولين. الاسم الكريم الصادق شرف الدين. صادق، وش رايك في الشباب والجمهور وأبها عموما؟ والله خيمة يعني فيها فعاليات بالنسبة للشباب وحضور ما شاء الله عليه، ونتمنى لهم جوائز. طيب الجوائز يقولون أنتم اللي تصيدونهم، أنت على أي أساس تصيد المشارك؟ على أي أساس؟ في واسطات؟ لا ما في واسطات، لكن شوف الشخص اللي يعني حماسي أو شيء أو كيف؟ الشخص المحترم المهذب الصادق. الآن أنا عندي مجموعة من الجوائز، قبل لا تيجي الجوائز القوية أبيك تختار واحد من عدسة الصادق. اختار واحد والجائزة اسحب لي أو أقرب جائزة هنا أبوي. بنشوف الصادق. الصادق من السودان ولا لا؟ نعم من السودان، أجدع ناس. الآن الصادق بنشوف كذا صيدة من بيصيد من الشباب الحماسيين، طبعا كلهم يقولون الله يوفق الصادق ويستاهل. ثبتت. تعال خل عندك لين أقول لك. تعال. ليش الشيخ ذا بالذات؟ وش السبب؟ أحيانا الوجه تلفزيوني ولا كيف؟ لا شباب يعني شباب ما شاء الله عليهم يستاهلون. تعال خلنا نشوف اسمك. صالح خالد عبد الله بيوم. ليش الصادق اختارك؟ لا أعلم. ما تدري؟ وكذا الصادق يقولون المصور يعني ما شاء الله في عدد كثير بين الكراسي قدر يصيد واحد حماسي تشجع أنت. أيوة شوف صوتي طلعت. يلا بيض الله وجهك تستاهل. حيوه. أبرجع لأحد المصورين. مصورين دائما أنا أقول يعني مهضومين شوي، لكن بنروح لجهاز غريب جدا جدا نتعرف على صاحبنا فيه، وخلوني أتعرف أكثر وأكثر. اسم الكريم؟ أحمد. الجهاز اللي أنت عليه هذا اسمه إيش؟ كاميرا الكرين. كلمة كرين. كم طوله؟ كم متر؟ 12 متر. 12 متر. يبدو أنه لابد أن اللي يمسكه يكون لازم، خلينا نطلع شوي بس تطلع لي كذا شوي في الكادر. أيوة يكون متخصص شوي ولا لا؟ بتحتاج تمرين طبعا. أكيد. طيب بسم الله بيصيد لنا الأستاذ أحمد. ها؟ تؤمر. تحب الشيبة؟ والله لا نبي شيبة. نبي الشيبة يعطيهم العافية، بس بيزعل علينا لو قلنا شيبة.
نبي الاولياء الامور. احمد. الأجاويد. الاجاويد. فين الاجاويد؟ فينهم؟ يلا خلنا نشوف الاجودي اللي احمد بيصيده. يلا يا باشا يا احمد، ويستاهل. حيوا عمنا، حيوه حيوه حيوه. انا بجيك يا عم. ما شاء الله ما شاء الله. كيف حالك طال عمرك؟ الله يطول عمرك ان شاء الله. الاسم الكريم؟ محمد علي معدي. وش بينك وبين احمد؟ والله ولا شيء، ركز علينا وجزاه الله خير. بيض الله وجهك. وش رايك في هالفعاليات وعلى الامور الطيبه؟ ما شاء الله تبارك الله، كل شيء طيب. بكره بتجي؟ ان شاء الله. بكره بنجي ان شاء الله هنا باذن الله. معنا اسامه، هديه بسيطه والله يوفقنا وياك. جزاك الله خير. بقى واحد نطالع في العلالي ويقول يا هلا الله يا طالعين. شوي يا ابوي، شوي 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 من هنا. بسم الله. ايوه انا جاي لك جاي لك. بسم الله من هنا. استاذنك يا ابوي شوي. بسم الله بسم الله. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. الاستاذنا وحبيبنا الاسم الكريم؟ أحمد عوض. احمد عوض. احمد ما شاء الله يعني في مكان، انا اول ما جيت انبهرت من المكان. دائما يكون طاوله وتكون مزحزحه شوي. ايش رايك في استعدادات الشباب؟ هي ما شاء الله كويسة يعني، عشان الهز لا مرتاح الحمد لله. طيب انت الان ما شاء الله تقريبا قرابه 3-4 ساعات. كيف لازم يكون في لياقه رياضيه شوي على المصور؟ ده احنا متعودين عليها يعني. متعودين. درست التصوير كم سنه؟ 4 سنين. 4 سنوات. الكاميرات اللي معكم هذه نوعيه ايش؟ ده HD. جميل. بيض الله وجيكم. والدال على الخير كفاعله. انتم تنقلون يعني ما شاء الله هالفعاليات تاخذون اجرها وفضلها باذن الله. احسن فعاليه سديس الشيخ لما جاء صورته؟ اكيد. سلام. ايش شعورك؟ بالنسبه للحضور كان ما شاء الله كتير جدا، فده كان يعني نتمناه يكون كل يوم. جميل ان شاء الله. الله يوفقنا وياك. احمد بيصيد لنا واحد. بنشوف احمد يصيد مين. يلا يا الباشا احمد. احنا خذينا صغير وخذينا كبير، نبي كذا سن يعني في النص. ها خلوه هو يصيد يعني زي الصياد صيد الكاميرا. ها انا بجلس عشان ياخذ راحته. الكاميرا الان موجود. انزل يا ابوي. الكاميرا نازله على 3-2. المخرج بيقطع. حلو. يا سلام يا سلام. ارتاع مساكين. ليش خذيت هذا بالذات؟ ابتسامته جميله ما شاء الله. ابتسامته جميله. تعال تعال اعطوني الجائزه حقته. تعال تعال هنا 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 هنا. كلكم مبتسمين كلكم. اسمك؟ محمد عبد الله سعد. هذا طلع معي في لعبه يستاهل. هذا القحطاني. القحاطين شيوخ عاد فوق روسنا. جابه لنا. اوه اذا هذه الهديه وصيد المصور احمد بيض الله وجهك. الان بترك بقى جائزه. بقى اسامه بقى جائزه. بقى 2. الان المخرج في الكنترول بياخذ واحد. الاستاذ امجد. نسمع تحيه للاستاذ امجد. قويه قويه قويه. المخرج الان عنده 3 كاميرات، هو بيختار واحد. اكثر واحد ابتسامه الاستاذ امجد بيقول للمصورين خذوا فلان. الان يا سلام يا امجد. يا سلام يا سلام. ايه الروقان هذا. تحيه قويه لمخرجنا الكبير. تحيه. الاستاذ امجد اختار حبيبنا. وبس بنشوف السر فيش. يلا استرح يا ابوي. احنا غيرنا اليوم الكادر كله. حست على المصورين. الاسم الكريم؟ فرحان التليدي. فرحان. وش الشيء اللي عجبك في هالملتقى؟ والله برامج وأنشطة ثقافية مميزة جدا. كلها. تجون ولا ما انت بجايين بكره؟ لا نجي ان شاء الله. بيض الله وجهك ورايتك بيضة. يعطيك العافية. مهندس الصوت ودي انه يختار.
مهندس الصوت اللي أبدع بهالصوتيات، وكل مؤسسة أنس يعطيهم العافية وفوا وكفوا. لكن أبي مهندس الصوت إذا اسمح لنا المخرج الأستاذ أمجد يختار واحد كذا يعني. ها المهندس الصوت، مهندس الصوت عبد العزيز. حيوا عبد العزيز، حيوا. المصورين رايقين، دوروا الوحدانيين. يا سلام يا سلام. تعال يا عمنا، تعال عبد العزيز. و يا مرحبا. انتم شكلكم ما تبغون الناس اللي جنب الكاميرا على طول، بالعكس يعني الناس الرايقه. يا هلا يا هلا يا هلا، حياك الله يا عمنا. الاسم الكريم؟ رشيد محمد يوسف. رشيد، كم مرة جيت للملتقى هنا؟ أنا قريب من هنا، كل يوم أجي. كل يوم؟ مبسوط ومستانس؟ الحمد لله. الله يحييك، وإنه مبسوطين أكثر وأكثر. أسلم عليك لما شفت هذا ومشيت ورا. الله يطول عمرك، سم بارك. هذه من اختيارات أخونا وحبيبنا عبد العزيز مهندس الصوت، شكرا لك وبارك الله فيك. الآن معنا أخونا وأستاذنا وحبيبنا عبد الإله مسؤول فعاليات المسرح، نسمع له التحية. حيوا. الصوت عندك. طيب حياكم الله جميعا في فقرتنا اليومية. طبعا احنا بنسحب كعادتنا كل يوم، لكن جوائزكم هذه الليلة ستستلمونها من يد مبدعنا أبو عبد الرحمن الأستاذ عبد المجيد اليمني. طبعا السحب مع مصورينا المبدعين، مع مصور الكرين، مع أخونا صادق. نبدأ كعادتنا في السحب كل ليلة. أستاذ أمجد ابدأ معنا موضوع السحب، تفضل. تفضل يا أبو عبد الرحمن. تفضل، من فايزنا؟ تفضل، يستاهل. الجائزة وش هي اليوم؟ جهاز جوال. جهاز جوال، ما شاء الله، ألف ألف مبروك. جهاز جوال وكذلك حقيبة فاخرة. أيوة يستاهل، ما شاء الله ما شاء الله. تفضل منك. شكرا لخيمة أبها، شكرا للفعاليات المميزة. معنا مجموعة من الجوالات، الحقائب الجلدية. جميل، يعطيكم العافية يا خيمة أبها. بس نبغى يعني أنت زملائك أصدقائك أحبابك يعني دانا خلنا نشوفهم معك. الله. يا مرحبا يا مرحبا، أهلا وسهلا. الاسم الكريم؟ ياسر محمود صبحي. يا هلا بالأستاذ ياسر. مبسوط ومرتاح؟ الحمد لله. أكيد أكيد. سمي يا شيخ ونقول ألف مبروك. مشكورين، الله يعطيكم. بارك الله فيك. كذلك مصيد الكاميرا نفس الشيء. يلا الآن مع مين؟ مع صادق ولا مع مصور الكريم؟ صادق، نشوف صادق. يلا يلا يا صادق، يلا يا صادق. تفضل تفضل. الكاميرا تفضل. تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي أو أفكار. مصورينا مخرجينا خيمة أبها يعطيهم العافية على هالتفاعل الجميل. وخلونا نتعرف على الفايز معنا. الاسم الكريم؟ عبد الرحمن الشهراني. عبد الرحمن، وين العمل فيه؟ في وزارة الداخلية. ما شاء الله. مبسوطين ومرتاحين؟ الحمد لله نحمد الله. وش الشيء أميز شيء أعجبك في خيمة أبها؟ وشو؟ والله كلها جيدة وممتازة. كلها؟ أحمد الله ونشكر. ما في شيء أميز من شيء؟ والله كلها جيدة. أنت اللي ما شاء الله عيونك الزينة، وألف مبروك. ألف مبروك، ناخذ وياك صورة. ما شاء الله تستاهل، الله يطول عمرك، بارك الله فيك. كذلك الكرين مع الكرين والأستاذ أحمد. ها أحمد مصور الأستاذ أحمد. أحمد بيختار واحد. يصلح يختار واحد من الفنيين؟ ما يصلح. لا احنا نبغى الضيوف. من الضيوف. ها جابه ولا ما جابه؟ أيوة. لا تدعو للإرجاف أو تنعق بالحرية. لا تنعق بالحرية. منهجها نهج صافي. هذاك فايز. تفضل تفضل. بنعد من 1 إلى 3، إذا صيف جبنا واحد ثاني. 1 2 اركض، عجل، اركض اركض اركض. ترى بنختار ثاني. يا سلام يا سلام يا سلام. حياك الله. يا هلا وسهلا، حياك الله. الاسم الكريم؟ عبد الرحمن علي سيد الغامدي. متوقع انك تفوز؟ والله ما كنت متوقع ابدا.
مرة مرتين. مبروك مبروك الجهاز الجوال وكذلك حقيبة، وبالتوفيق ما شاء الله. الآن جهازين مميزة صادق من ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. صادق تختار. طبعا احنا شارطين شرط انه الهدايا لضيوفنا، اما اخواننا في المخيم فلهم هداياهم الخاصة ان شاء الله. تفضل يا صادق تفضل. نبي أولياء الأمور يا صادق نوعوا شوي، ترى لهم حق ولهم قدر وكل اللي له حق. تفضل تفضل. صاد وينه؟ وين فايزنا؟ شكله ناسي أو نايم. موجود؟ جاء؟ وينه؟ ايه تفضل تفضل يا عم. يا مرحبا. الكاميرا تجيب، الكاميرا تصيد، الكاميرا تلقط اللي ما، هذه اللي مي بكاميرا ساهر ولا لا يا شيخ عبد الاله؟ نعم نعم. لو ساهر كذا وش رايكم؟ يعطي جوالات كان الله يستر. طبعا الصور، جميع الصور موجودة في رابط ذكرنا أخونا وحبيبنا الأستاذ أنس. موجودة وين؟ رابط المكتب التعاوني، اللي حاب يشوف الصور اليوم صوره عموما موجودة على الرابط. بالإمكان خيمة أبها والمكتب التعاوني تشوفون الفعاليات، وكذلك يبدو كذلك في اليوتيوب. يا مرحبا حياك الله عمنا، كيف حالك؟ عساك طيب. الاسم الكريم؟ عبد الله بن سعد القحطاني. كم لك يوم تجي يا شيخ عبد الله؟ والله هذا اليوم الرابع او الخامس. تتوقع انك تفوز؟ والله هذا بمشيئة الله سبحانه. بمشيئة الله. مبروك، ألف مبروك، ألف مبروك، وما شاء الله تبارك الله. آخر واحد بيض الله وجهك، آخر جائزة معنا بنشوفها باختيار المخرج ولا من؟ المخرج الأستاذ أمجد. أستاذ أمجد بيصيد لنا واحد كذا. الأستاذ أمجد عنده 3 مصورين وبيحاول يختار واحد ختامه مسك، وبكرة طبعا متواصلين وياكم. جابه ولا ما جابه؟ هلا حياك الله، يا مرحبا، كيف حالك؟ نقول ألف مبروك. الاسم الكريم؟ عبد العزيز الشهراني. عبد العزيز الشهراني، ألف مبروك، يعطيك العافية وما شاء الله. كانت هذه آخر فقرة. طيب ضيوفنا الكرام، حتى الملتقى غدا بمشيئة الله تعالى. ضيفنا بمشيئة الله تعالى يوم غد هو فضيلة الشيخ الدكتور عبد الله بن محمد الشهراني، كما سنكون أيضا مع مبدعنا الأستاذ عبد المجيد اليمني، وسيكون أيضا ضيفنا هو المنشد محمد المساعد. حتى ذلكم الملتقى، حتى ذلكم الوقت، نستودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. مع السلامة. دعوية سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبها الدعوية، خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم